يعني والله الفنان، انا اي فنان يكون يعني فنان محترم ويغني الاغاني، يعني اغاني محليه. ويعني انا الفنان اللي يعني حاب يقدر يكون من الشرق او من الوسط او من الجنوب، يعني يكون فنان. وانا من هذا المنبر ان شاء الله نطلب اي فنان يبغي يدير معايا ديو، والله انا نحب ندير معاه ديو، راني واجد، parce que كاين بزاف المغنيين نبغيهم، انا ما نقدرش نخير واحد على واحد. حتى اعطيني اسماء تاع مجموعة من الفنانين اللي تحبهم. الفنانين نحبهم يعني من الجزائر او من اي فنان تحبه من الجزائر ولا خارج الجزائر؟ عبارة عن نجم بالنسبة لك. النجم اللي نبغيه انا ونبغيه بزاف هو الشاب مامي، الشاب خالد، يعني كما نقول عمالقة الاغنية الراوية، او مغنيين من الكبار من الجزائر.